لولو؟ ايه. وش بك؟ احكي لنا. اليوم صارت كأني صياحة كتير وأصوات قوية وضجة كثيرة، ما حدث يا لولو؟ يلا احكي لنا. غاليتي لازم تطاري. غالية الصغيرة بنت عمك؟ ايه. يي، فرجيني شعراتك. يا هدول شعراتها؟ والله. يا شوفوا شعراتها، وليش شدته؟ احكي لنا بقى. انه كل ولادة قللتني دبتني، انا طلبت بدها شعري هيك. انا اترجم. كان عم تعمل رياضة لولو، ام هي شدتها خلتها توع. ليلى قهرت دفشتها ليلى، ام هديك هجمت عليها. وايش عملت لك؟ شدت الطرف. يا بعدين هيك بعدين صارت كلها. وايش عملتي بعدها انت؟ ما ضربتي. ضربتها بس. بس ضربتيها؟ ما خليتيها تبكي؟ ضربتها بس كفت. بس كفين؟ كتر الله خيرك. كفات ولا كفين؟ كفين. كفين؟ وهلا انت وياها تصالحتوا ولا لا؟ لا. خلاص يعني قلت لزير سالم؟ سالم لا تصالح؟ يعني هلا بس سؤال، يعني هلا انت ما بقى تصالحي غالية؟ اكيد بدي طول عمري ما بدي صالحها، طول عمري. طول عمرك؟ ليش عم تكذبي طيب؟ هلا قبل شوي بستوا بعض قبل ما تروح تنام هي. لا. يي؟ لا خلص كنت ممح معها عشان بقى اسكت. يي كانت عم تمزح معها مشان تخلص منها يعني. يا شقدك. طب فرجينا جبينك يا لولو، فرجيني فرجيني. لا لا لا، قربي قربي، شيلي شيلي شيلي، فرجيني. عم تكذبي ولك؟ والله.